والو. J'espère كاين تخرخيش. راكم دايرين ça va؟ راكم غاية؟ J'espère تكون عجبتكم la dernière fois la vidéo اللي درتها تاع شوية سبنوليه، شوية منها شويه. رشيد عجباتها، قال لي تاع الروندا. ما كانش غير روندا كاينه في الروندا. قال واحد ربحتها في الروندا، ربحتها بالترينغلا. الترينغلا من يجو ثلاثة تاع cartes كيف كيف، ترينغلا تاني c'est espagnol. وقلت لها اعطيني سوالدا، سوالدا من soldi. Soldi c'est italien، c'est italien. كاين واحد les mots تاني c'est-à-dire d'origine italienne، كيما بادي غريلو، غريلو d'origine italienne. جا بغيت ابا كاين واحد le mot ضحكني، كاين بزاف اللي ما على بالهمش. يعني نسمع في حسني الراي ال mot تاع مريول، مريول والمريوله. Le mot تاع مريول على بالك من جاي؟ مريول ماشي تيشيرت ولا، parce que عند التوانسة t-shirt، non. المريول هو l'origine تاعه بان في 18 siècle في الطاليان، ياك؟ مريولوس. وكاين عندها زوج، كاين ميرولاتور وكاين مريولا. C'est-à-dire l'origine جاي من l'Italie، mais جا ياك c'est-à-dire على une personne الاولى la signification تاعها c'est un buveur de vin، ياك؟ الزوجة عندها une autre signification، c'est un poisson d'une mer inconnue، c'est-à-dire الحوت من يصيدوه ما يعرفوش. و la troisième signification اللي قعدت في ذاك القيس كيما نقولوا تاع واحد كيما نقولوا حنايا حيلي، vicieux، ياك؟ كيما نقولوا حنا يلعب هاك وهاك وكاع. و généralement على المشية تاعه من يشوفوا هاك ويواسي يقول لك هذا مريول. هذا شوية مع الوقت من دخلت l'Algérie وكاع la signification تاعها بدات شوية تبدل، ياك؟ ولا c'est-à-dire مريول الراجل كيما نقولوا حنا اللي يبغي يعيش مليح، يبغي الزها ويبغي، هذا هو المريول، c'est-à-dire insouciant كاع، ياك؟ والمريوله كيف كيف. والحاجة اللي بينت الكلمة هذه بينتها la chanson راي، هي اللي بينت مريول مريوله وكاع. و la chanson راي هي ثاني اللي عرفت le parler oranais ولا ينفهم اكثر في l'Algérie وفي المغرب وانتشر، c'est-à-dire même في le monde arabe، ولا الناس عندهم الودن كما نسمعوا في حسني مع هاد les chansons كاع، مع خالد مامي بلال كاع هاد les anciens كلشي. الناس الودن تاعهم كي شغل تاقلم ولا s'est adaptée والفت هاد اللغة هذه. من جبت على كلمة المريول. الديوانه par exemple، la douane ثاني هي الديوانه تاع اسبانيوليه. الطراباندو، كونتراباندو ثاني هضرت عليه واقيلا خطره. قال واحد راك درت معايا فالطه، راك غلطت معايا، درت معايا فالطه. فالطه c'est ثاني c'est espagnol. واحد يقول له ودي جابك المان، لما تروح وجابك المان، جابك المانو بالاسبانيوليه، لما كي جابك le destin جيت لعندي، ياك فاهم؟ ولا واحد بصح هذا c'est le parler plus populaire، كيما نقولوا حنا واحد مدير حاجة على الزهر، قالها درتها تشومبا. تشومبا c'est l'argot، c'est-à-dire c'est le plus c'est-à-dire populaire تاني هو اسبانيوليه، زعما درتها على الزهر، درتها على تشومبا. ونشوف كاين بزاف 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 les mots، كلشي وكيفاش الوقت l'interprétation تاعها في الهضره. خلينا من الخضرة اللي هضرنا عليها، هضرنا على كسمو. كاين تاني في ال parler تاعنا كاين بزاف les mots تاع les Turcs، les mots تاع les Turcs، كيما الطبسي، تقاشير، منقوش، بشماق، هادو. زيد ثاني صح هذا البقراج، البايلك. البايلك c'est l'état، دولة، ميزان البايلك. بزاف نسمعو كلمة خوجة، la famille خوجة. خوجة c'est quoi؟ خوجة c'est l'imam. من بعد تسمع généralement كاع اللي فيهم الجيم في la fin c'est turc. قهواجي. شاني كاتب هنايا؟ سكرجي، سكرجي، قمارجي، هادو c'est كاع اللي فيهم يكملوا بالجي. وكاين des noms de famille يكملوا بال هذيك يسموها. يزيد كاين عاد واحد الكلمة يقول له فلاني غادي يدير دار فينا فرتونه، فرتونه زعما دار فينا كارثة، يعني هادي c'est turc. الزردة، الزردة c'est turc. خلو les Turcs، خلو بزاف، خلو بزاف les mots في l'Algérie، قعدوا بزاف les mots تاعهم. كاين تاني les mots berbères، d'origine berbère. Façon les noms des villes généralement كاع c'est des villes، les noms تاعهم كاع c'est 90% ولا 95% des noms berbères، mis à part les villes اللي بناتهم فرنسا كيما نقولو حنايا، ياك، ولا اللي من بعد l'indépendance، ولا اللي عطاهم اسامي تاع la plupart d'origine berbère، ولا تاع الامير عبد القادر، ولا ديك كاين اسامي كيما نقولو حنايا. بصح généralement c'est وكاع يبدو بالتا كيما نقولو حنايا، تيارت، تسمسيلت، تيزي وزو، كاع تينزاواطين، هاد اللي كاع اللي فيهم اللي بالبديه بالتا، هادو كاع généralement berbères. وكاين واحد، كاين كلمات بزاف اللي نستعملوهم حنايا، وكاين شي صوالح اللي حنايا من نهضروا فيهم surtout في الغرب تاعنا، واحد الكلمات تقول هادي منين جات تدوخك، وهي اللي d'origine berbère. ما رجع شوف كاين تاع les، لقيت تاع les insectes بالمثيل تاع الحيوانات تاني، des fois العتروس، الفكرون، هادو c'est berbère. القنقرة، الرزيز، الفلوس تاع الاخر، تاع الشجر، ولا كيما نقولو حنا الزبوش، مطرق تاع الزبوش، ضربك للراس مطرق تاع الزبوش، ولا فلان ما عنده الشلاغم، الشلاغم تاني c'est berbère. كاين بزاف ولا les mots français وهذا d'origine تاعهم حاجة باينين في كاع les domaines، في كاع les domaines. السيلونة، la cellule، الكابران، ال caporal، sergent، غير هما ما ولا تلقاه يقول لك اودي انا jamais mélangé الفرنساويه والعربية والفرنساويه، انا jamais mélangé. ولا يقول لك دروك راهم جابوا حاجة جديدة، يقول لك راه حاكمتني la faiblesse، فلان راه hospitalisé. Donc كاينه évolution، كاينه évolution. عندنا سابنا واحدين des Turcs، وهما les Turcs يسموا ممد، ممد، حنا نسمو محمد، هما يسموا ممد، ممد. هي مسكينه خالتي الله يرحمها مرا كبيرة، mais يقولوا ممد ممد، هي تقول لهم، يقولوا لها يا في كان هنا فلان، هي تعرف شكون زعما، ما تقولهمش ودي ممد، تقول شكون مرمد، تقول لها واه مرمد واه. اي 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 واه، هذا حسني راح يقول ماشي انا. اليوم c'est l'anniversaire du décès de عبد القادر علولة، الله يرحمه ويوسع عليه. اليوم كانوا في ال théâtre داروا une journée spéciale ليه، الله يرحمه مسيح. واه خويا واه. المهم الشاشة تاعنا انا اليوم غير طلة خفيفة، ما بغيتش باش ما نكثرش عليكم، ياك. هيا ان شاء الله تعجبكم هذه، ياك، تعجبكم هذه اللي كسموها، خاطر جايين ندير لكم ثاني حاجة جديدة اخرى، ياك. هيا هذه هي، bonsoir، بسلامه.